شاء الله شبكة هادفة، شبكة حلوة. واحدة من المواقع اللي أشوفها مميزة، تدعم الشباب وتدعم النشاطات الشابة. أشجع الشباب أن يتابعوها. أشجع دائما على المثابرة والعمل. كانت تضيف لي أخبار يومية كلش مميزة، فهالشيء كلش حلو إنه عندنا هيك صفحات. ماكو شيء ما عجبني بيها، كلها صفحة حلوة يعني nice.